اللغز يقول: شيء يحكم العالم والعالم راضي بحكمه. شيء هذا ملموس او محسوس؟ ملموس. شيء يحكم العالم والعالم راضي بحكمه. شيء يحكم العالم، العالم بأسره. موجود عند الفقير وموجود عند الغني زاد. انت زاد راضي بالحكم نتاعو. هي امر الله. به، نمشي معك في النقطة هذه. امر الله. لكن هناك ملحدين، فما ناس ما تمنش بوجود الله، فما ناس يهود، فما ناس ما عندهمش حتى دين، فما ناس تعبد في البقر. هي امر قوة خارقه. احنا كل قلنا واحد باش يفسرها. كل العالم راضي بحكمه. تقول انت حكم الله، فما زاد كما قلت لك ناس ما تمنش ومش راضية بالحكم هذايا. الكون. قلنا شيء ملموس موجود عند الفقير وعند الغني. المال. لا. كيفاش لا؟ نجم تاخذ حاجة حتى بلاش فلوس، كما زاد تنجم إيه، تاخذها راضي cadeau. بحكمه، ما عنديش. يلا. ولا ناخذ المال ملموسه. ملموس. الصحه. فما زاد ما يرضاش زاد بالنعمة اللي هو فيها مثلا. جملة. يلا. الصحة، المال، حاجة ملموسة قلت. عرفتيش؟ ما عرفتها، كان عرفتها راني. كان عرفتوها انتوما جاوبونا في الكومنتات. شكرا.